Passé تاع الراجل كيفاه يا اخي؟ كعبة يا اخي، من نيتك راك داير في بالك بلي المراة يهمها ال passé تاع الراجل ويغيضها؟ تقول لك ال passé تاع الراجل غير باش تسكت على ال passé تاعها. يا الحمار، المراة يهمها المستقبل تاع الراجل وانت يهمك ال passé تاعها. حقك يا الكعبة يا المنبطح. هم يتزوجوا برجال يبيعوا الزطلة، يديروهم قاع، تتزوج به هات برك يكون راجل. المراة يهمها تكون راجل، ما يهمهاش passé. هادي ماكش منها، تقولها لك باش تسكت على ال passé تاعها يا الحمار. هم يخرجوا مع رجال مزوجين، راجل يبات مع مرتو، صباح تتلاقى به وتقول له نعشق فيك. هو دوكا البارح كان بايت مع مرتو، تقول له نعشق فيك. جاي تقول لي انت يهمها ال passé. المرأة اصلا تقول لها تدي bad boy ولا اخينا وليد فاميليا، تقول لك ندي ال bad boy. يا اخي كعبة يا اخي، منبطحين تاع الزبيح، شوالكم يقولوا لكم ال passé بالعاني باش تسكت على ال passé تاعها. يا حمار، انت من حقك تدي وحده انا passé نقي، من حقها تدي واحد عنده situation.